السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للكتابة باللون الأزرق أو استخدام خدعة see more عبر صفحات الفيسبوك، علينا اتباع الخطوات الآتية. أول إشي، هذا الكود راح يكون موجود أسفل مقطع الفيديو، بس باستطاعتكم نسخه ولصقه. الكودين على حدة، هذا الكود لإضافة أسماء أو الكتابة بالخط الأزرق عبر صفحات الفيسبوك، وهذا لاستخدام خاصية see more. بنبدأ بهذا الكود، ننسخه من عند إشارة ال at لحد آخر القوس، نقوم بلصقه على متصفحنا بالفيسبوك مكان type here. هون بكتب مثلا اسمي الشخصي كما هو وبعمل post. زي ما احنا شايفين هون انه بلحظة ضغطي على ال link بيوديني مباشرة لل account خاصتي بالفيسبوك. هلا لاستخدام الكود الثاني لتفعيل خدعة see more عبر صفحات الفيسبوك، المطلوب مني اني اروح على صفحتي ومش profile ي، صفحة الفيسبوك اللي بديرها، بعمل click على صورة ال profile، برابط الصورة فوق من عند النقطة هون ما بتكون مشمولة لحد ما قبل إشارة ال at، بعمل نسخ، وهذا بيعبر عن رابط الصفحة خاصتي عبر الفيسبوك. الرابط اللي نسخته بقوم بإلصاقه هون ما بين القوس والنقطتين، بعيد نفس الشيء بين القوس والنقطتين بلصق الرابط. هلا للصقه باستخدامه من عند إشارة ال at لحد القوس، بعمل نسخ، بضيفه وين ما بدي أنشره. هون أنا بقدر أضيف النص اللي بدي إياه، إن كان عربي أو إنجليزي. وبعمل post. بمجرد ضغطي على see more حيوديني مباشرة على صفحة مستر حلول على الفيسبوك. أتمنى أني أكون وفقت بالشرح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.